اول ما البرد بيدخل علينا كده بنتجه اوتوماتيك لكل الحاجات والاكلات اللي فيها دفى واللي بتحسسنا بالدفى والحاجات السخنة الجميلة. من الحاجات المشهورة جدا عندنا في مصر هي الحلبسة او حمص الشام. من اجمل الحاجات اللي بتتاكل على الكورنيش وبتتاكل كمان في الشوارع وفي الاماكن اللي زي كده. تعمليها في البيت هتحسسك فعلا فعلا بالدفى. جميلة وسهلة وبسيطة ومش مكلفة، وفي نفس الوقت فعلا هتحسي بعدها بكمية من الدفى كبيرة جدا جدا. هنعملها النهاردة بقى بالتتبيلة الحلوة الجميلة اللي بتعمل على الكورنيش وفي الشوارع بطريقة سهلة جدا جدا. واللي أول مرة يشوفني أنا سمية من مطبخ مصر، شرفني جدا إنكم تشتركوا معانا في القناة، وياريت كمان تفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد ويوصلكم إشعار بكل فيديو جديد بينزل على القناة. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونبدأ الفيديو بتاعنا النهاردة. انا عندي بس كوباية واحدة من الحمص الشام. طبعا تقدري تعملي الكمية زي ما انت عايزة، عندك وقت هتنقعيه من بالليل للصبح في مية عادية، ما عندكيش وقت يعني ممكن ياخد 4 5 ساعات بس تحطي عليه مية مغلية. وطبعا النقع سواء في مية باردة او في مية مغلية بيخلصنا من مواد ضارة موجودة في البقوليات عموما، وكمان بيخليه يستوي معاكي بسرعة. بعد ما هنقعه المدة دي هبدأ ان انا اصفيه واشطفه كده بمية جارية تحت الحنفية، وابدأ ان انا احط شوية مية على النار في حلة بحيث ان هما يغلوا، وبعد كده هبدأ احط عليهم حمص الشام شوية مية زي كده ونشطفه كده شطفة كويسة، وبعد كده هنبدأ نحطه على النار. اول ما المية هتغلي معانا هنبدأ نحطه. طبعا النقع ده زي ما قلنا يخليه يستوي معاكي بسرعة وما يتغيبش معاكي على النار. المية غلت هبدأ احط الكمية اللي عندي، هسيبها على النار يدوب بس هتغلي كويس. على ما تغلي يكون انا بقى اخدت 3 حبات من الطماطم و3 فصوص من التوم. الحب الطماطم يكون كبير من 3 ل4، و3 فصوص من التوم، وهبدأ ان انا احط عليهم نص كوباية مية من الحنفية عادي خالص، وهبدأ ان انا اشغل عليهم الخلاط. تحاولي تنعميها طبعا على قد ما تقدري، وبعد كده عايزين نتخلص من قشر الطماطم هنحطها في مصفى ناعمة زي كده ونبدأ ان احنا نصفيها. انا عايزة يعني الطماطم دي تبقى كويسة معانا كده من غير اي قشور تماما او بذور، يعني تبقى حاجة ناعمة كده. طبعا اول ما الحمص هيغلي هيبدأ يطلع معانا الرغوة دي على حسب نوع الحمص اللي عندك. النوع اللي عندي ده مش بيطلع رغوة كتير، في نوع بيطلع رغوة قد دي 10 مرات تقريبا. هتبدأي برضو تتخلصي من كل الريم اللي بيطلع على الوش ده لغاية ما المية تبقى بيضة زي الفل قدامك كده. هتجيبي حبة بصلة متوسطة وتضيفيها للحمص. تمام زي ما احنا شايفين كده. لسه ما اضفناش احنا اي حاجة هنا بقى. هبدأ احط شوية صغيرين من الكمون وما نزودش، لان الكمون لو زادت نسبته بيبدأ يمرر معانا. وهحط معلقة صغيرة كده من الملح. طبعا احنا لسه هنحط لهم يعني بهارات وملح وحاجات زي كده بس الاخر. غلى كده بقى شوية دول هنبدأ ان احنا نضيف عليه عصير الطماطم اللي احنا عملناه. هنسيبه بقى على النار يغلي براحته جدا جدا. عندي 3 معالق صلصة متسبكة، او لو عندك صلصة معلبة ممكن تحطيها هي كمان، هتدي لون حلو قوي، هتدي طعم حلو. احنا مش عايزين نحط حاجات كتير واطعمة كتير عشان ما نضيعش طعم الحمص الاصلي الاساسي اللي هو بيتعمل واللي هو المعروف في التراث بتاعنا. وعموما انا مش من الناس اللي بتكتر في البهارات وتضيع طعم الاكله بالبهارات. هنوطي شويه النار وهنبدا نغطي ونسيبه كده بقى يستوي معانا براحته جدا جدا. وكل بس اللي هنتابعه نشوف الميه بتاعته ان هي نحاول ان هي ما تنقش معانا، ونحاول نزودها بشويه ميه بس يا ريت الميه تكون بتغلي في الكاتل مثلا او على النار برضو، بس يعني يا ريت ما نحطش ميه بارده. هنفضل كده نتابعه شوية لغاية يعني ممكن ياخد له ساعة ساعة ونص. وطبعا ده بيرجع برضو للوقت اللي انت نقعتي فيه الحمص قبل ما تبدأي تحطيه على النار. وفي كمان حمص بيستوي بسرعة عن النوع التاني. فانا هبدأ كده اسيبه على النار لغاية ما تحسي ان الحباية فتحت معاكي كده وتحسي ان هي شربت من كل الحاجات اللي انت عاملاها. اول ما تلاقي الحباية فتحت يبقى هو كده استوى. هاجي هنا بقى هعصر مثلا في كل مج هنا يعني ليمونة، حجم ليمونة كبير او ليمونتين على حسب بقى انت بتحبي ليمون كتير ولا قليل، واحط كده شوية من التوم وشوية من الكمون.
التوم ده يعني توم ناعم، مثلا فص توم ناعم كده يعني مطحون، او انتي عاملاه بالمبشرة يكون ناعم خالص. لو مش بتحبي التوم ممكن تستغني عنه. يبقى هنحط ليمون ونحط كمون، ذرة من الفلفل الاسود لو بتحبيه، وطبعا شوية من الشطة، شوية من البابريكا. كل الحاجات دي هتديله طعم حلو جدا جدا. وتبدأي بقى ان انت تصبي يعني الحمص بتاعك او الحلبسة في الكوبايات او المجات، وبتقدم طبعا سخن بالهنا والعافية زي كده. اول ما يعني تطفي عليه يا دوب تصبيه بألف هنا وعافية وهو سخن. الوصفة طبعا جميلة وسهلة ومغذية جدا جدا، ويعني الحمص فيه فوائد كتير قوي. يعني لو دورنا كده بسيرش بسيط هنبدأ نخرجها. وكمان يكفي ان هو هيدفيكي، يعني اوعدك اول ما هتاكليه هتحسي ان انتي خلاص يعني فصل الشتاء بالنسبة لك منتهي. شايفين شكله؟ تحسي بالحباية مستوية كده، وكمان انتي لو مسكتيها وفركتيها بين صوابعك هتلاقي الحباية سهلة جدا جدا ان هي تتهري معاكي او تتهرس معاكي. عندي ده بس بتبدأي ان انت تضيفي عليه وتأكدي كده ان الحمص بتاعك استوى. اشكركم على حسن المتابعة، وبشكركم طبعا على المشاهدات. وان كنت شايفة ان القناة يعني الفترة دي مفيش عليها مشاهدات قد كده، وده طبعا بيرجع لان مفيش لايكات، مفيش كومنتات على الفيديو. طبعا انا عارفة ان القناة لسه جديدة والطريق طويل جدا، ولكن انا منتظرة منكم الدعم، لان هو ده اللي هيرفع قناة، لان مفيش قناة هتترفع ابدا ابدا بدون المتابعين بتوعها. فاتمنى منكم ان شاء الله ان انتم ما تخذلونيش وتعملوا لي لايك علشان الفيديو يترفع ويتشاف. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.